الاهلي بيخسر من برشلونه 2-1. هل انا توقعت ان احنا هنفوز؟ لا. هل توقعت ان احنا هنتعادل؟ لا. لو شفت الفيديو توقعت ان احنا هنخسر. بس مشكلتي الوحيده حاجه ان الاهلي ما جاش. الاهلي ما جاش الشوط الاول خالص. والناس اللي هتقول لي اصل دي برشلونه، يا جماعه واحنا الاهلي والله العظيم انا عمري ما تخيلت يا جماعه، ده اغلب لعيبتهم 18 سنه، مفيش خبره اصلا يعني. واللي هيقول لي يمين يمال، يا جماعه بجد ما احنا عندنا لعيب. يا جماعه انا عمري ما شفت ان في فريق احسن من حد، وعمري ما بشوف ان في فريق اصلا احسن من الاهلي بجد. يعني ما تقوليش برشلونه ومش عارفه ايه. يا جماعه هم عندهم لعيبتهم بيمشوا على رجليهم واحنا بنطير؟ لا يا جماعه. انا عندي مشكلتي ان الشوط الاولاني شوبير ما كانش يستحق الوقوف. شوبير ما كانش يستحق، يعني ما كانش يستحق قلبا وقالبا. بس الشناوي ده كان كتير وعلى الفاضي. تاني حاجه، زيزو كان سيء الشوط الاول. هتقولي جاب جون، هقول لك كان سيء. ولو انا دافعه له 120 مليون ولا 100 مليون عشان يجيب لي جون ويصاب ويقعد بقى سنه، لا لا، انا مش جايبه ميسي. يعني انا مش جايبه ميسي. الدفاع عندنا هادي وعمرو الجزار. ده عمرو الجزار اللي انا كنت شايفاه مكسر الدنيا مع الفريق. معرفش مين ده. انا مبقتش عارفه والله المشكله في اللعيبه ولا المشكله فينا احنا كل ما بنجيب لعيب بيبقى كويس قوي هناك وبيجي عندنا بيبقى وحش جدا. انا مبقتش عارفه والله المشكله فين. صدقوني انا عماله افكر المشكله في مين، مش عارفه. هادي رياض. كنت بتريق على ياسين مرعي. جبت هادي رياض لبسني ضربه جزاء واخطاء زي ياسين مرعي، يعني زود على ضربه جزاء. فخليني اقول ايه، عايزه ارجع ياسين. انتوا متخيلين الليفل اللي احنا واصلين له؟ واللي كان يقول لك الاهلي عنده دكتين. يا جماعه احنا عندنا مصايب. بن شرقي. الناس ماسكه في بن شرقي جدا وهاجمه عليه. جماعه والناس اللي ماسكه في بن شرقي ده بجد ما شافوش زيزو خالص يعني. والناس اللي ماسكه في الكابتن حسين عموته، مشكلتي كبيره قوي مع الناس اللي ماسكين فيه. نزل كله. فكرتوني بكولر لما جه بيقول لك ده انا نزلت لكم امام، يعني ممكن اعمل معاه مشكله، نزلت لكم امام وكله وهم اللي وحشين. نزل كله. على فكره عامل 10 تبديلات. 10 تبديلات يا جماعه، والله هيعمل لكم اكتر من كده. هو بس انا مستنيه ان الشناوي يبدا السيزون الجديد بجد، عشان اكتر من كده هيبقى ظلم للشناوي. وقفشه. قفشه النهارده يا جماعه كان قدام المرمى كده، بصوا كده، اقسم بالله كده، يعني اعمل تمريره، باص، اي حاجه هتخش جوه. لا قفشه، عارفين لما حد يصحي حد منهم ويشده من على السرير؟ قفشه النهارده عامل كده بجد. الموشن ده قدام المرمى مفيش. انا عماله اقول في ايه، انا كنت عايزه حد يخبطه كده، يعني فاهمين في ايه؟ مش فاهمه. عيطل. انا مش لاقيه النهارده حاجه اقولها والله العظيم. وكوكا يا جماعه. شوبير بقى، استنى. شوبير النهارده كان بيصطاد عصافير. شوبير النهارده ساب المرمى وراح لنص الملعب. اقسم لكم بالله لقطه عالميه. شوبير بيجري ورا المهاجم. والله العظيم بيجري وراه. شوبير في نص الملعب وده عند المرمى. انتوا مش متخيلين المنظر. على فكره الناس اتفرجت على الماتش فاهمين انا بتكلم ازاي. شوبير النهارده ضحكني كتير والله. كوكا كوكا ماسك عمال يضرب يمين يمال. والله العظيم عمال رايح جاي يضربه. والله العظيم بجد فكرني لما كنا بنلعب الزمالك وعمال يضرب خوان بزيرة، اللي هو انا بضرب اي حد اصغر مني، يعني فاهم. كوكا بقى فتوة الفريق. انا حاسه النهارده ان احنا كنا بنتفرج على حاجه كوميديه والله العظيم. يعني الماتش بجد عبثي. عارفين اللي هو حاجه هزليه مش عارفه تتقال ايه، هزليه والله العظيم. انا عارفه ان احنا هنخسر بس مش بالمنظر ده. المشكله مشكله لعيبه، مش مشكله فريق، مش مشكله كابتن فريق. المشكله مشكله لعيبه. مصطفى شوبير بس الوحيد اللي ما كانش يستحق يقف من الاول. قفشه مخطوف. كوكا بقى فتوه، يعني لازم له وقفه. اقسم لكم بالله هنتهري انذارات يا كوكا. فيا ريت نهدى كده على الهادي عشان الدرجين للدوري المصري. انذارات بقى مش ناقصين، احنا عايزين ناخد الدوري يعني. كان في حاجه تانية عايزه اقولها والله العظيم بس مش فاكره ايه. في حاجه مهمه عايزه اقولها بس مش عارفه ايه هي.
بس اقول لكم حاجه، كفايه كده، انا فقعت مرارتي اساسا، وانتوا اكيد فقعت مرارتكم، كفايه.